فنفترض الابوستروفي انا الابوستروفي. يلا تعالوا كده. بالنسبه لي الاس تي ايه؟ يمين الايه؟ الابوستروفي. والاس هنا ايه؟ شمال الابوستروفي. تاني بالنسبه لي دي ايه؟ يمين ودي شمال. ايه الموضوع ده؟ كأن بالظبط دي كأنها ايه؟ الاثنين الاخوات، واحد مستقوي وواحد غلبان. دايما كده في البيت كده واحد غلبان وواحد مستقوي. الاس يمين دي هي المستقويه، والاس شمال الغلبان اللي على طول بتاخد اي حاجه اي حاجه اي حاجه. ماشي؟ تعالوا نشوف بقى كده. الاس يمين هنقولها في الاول عشان نفسرها مفرد حي، اس شمال جمع حلاوه، اس يمين جمع خبيزه. جينا في الاخر بقى لا ده ولا ده رجل ترابيزه. اس يمين مفرد حي، اس شمال جمع حلاوه، اس يمين جمع خبيزه. لا ده ولا ده رجل ترابيزه. تاني اس يمين مفرد حي، اس شمال جمع حلاوه، اس يمين جمع خبيزه. لا ده ولا ده رجل ترابيزه. ايه الموضوع ده؟ بصوا معايا. لا كاننا مثلا نقول ايه؟ بصوا معايا. جيرل دريس. يعني ايه جيرل؟ بنت فستان، يعني فستان البنت. بصوا بقى انا عايز احط اس ملكيه. يعني ايه اس ملكيه؟ يعني بصوا معايا اللي بعدها هنا بس شويه، اللي بعدها بتاع اللي قبلها، اللي بعدها بتاع اللي بعد الاس بتاع الاس. طب هبص على مين دي؟ الجيرل دي انهي واحده فيهم؟ مفرد حي ولا جمع خبيزه ولا جمع حلاوه ولا رجل ترابيزه؟ الجيرل مفرد حي، جيرل واحده مفرد حي. يبقى مفرد حي هتاخد ايه يا حبايبي؟ اس يمين اهي، ادي الاس ونحط الايه؟ الابوستروفي. تمام؟ طب افرض بقى اقول لكم حاجه، لا انا قلت ايه بقى؟ خليتها ايه؟ جيرلز دريس، يعني فساتين البنات. بقت ايه بقى؟ مفرد حي؟ لا بقت جمع حلاوه، يعني جمع طبيعي. فساتين البنات يبقى تاخد ايه؟ اس يمين ولا اس شمال؟ اس شمال. ادي الاس اهي واحط الايه؟ الابوستروفي شمال. سهله كده؟ طيب تعالى بقى نشوف الجمع خبيزه. البنت دي كبرت بقت ايه بس؟ بقت ايه؟ بقت ايه؟ سيدات كتير. سيدات يعني ايه؟ في جمع خبيزه يعني ايه؟ جمع غريب، زي كلمه مثلا مان جمعها ايه؟ مان، مش منز، جمع شات يعني. طيب وومن جمعها ايه؟ وومن. شيب جمعها ايه؟ شيب برضه. فيش برضه. في جمع كده غريب شويه. اوكس اللي هي طول، اوكسن. تمام؟ الجمع بقى الغريب ده مين اللي خده؟ المستقوي. ما دي خدت الجمع الحلاوه. انا بقى اخد الجمع الغريب، الجمع الخبيزه. ايه اللي حصل؟ زي كلمه وومن دريس، عايز اقول فستان او فساتين الايه؟ السيدات. دي جمع ايه يا شباب؟ خبيزه. مين اللي ياخد جمع خبيزه؟ الاس ايه؟ اس يمين. يبقى تعملها ازاي؟ ادي الاس يمين اهي، وومنز دريس. تمام؟ جينا بقى فجاه ايه بقى؟ قلنا ايه؟ الله فساتين السيدات دي محتاجه ايه؟ حزام الفستان. الله، يبقى ده ايه يا شباب؟ رجل الترابيزه، غطا الحله، شاحن الموبايل، غطا المحشي. صح؟ يبقى ده ايه؟ جماد. صح؟ يبقى ايه؟ لا ده ولا ده ولا ده ولا ده ولا ده. هتاخد ايه هنا؟ دريس بيلت. لا اس يمين ولا اس شمال، لا اس يمين ولا اس شمال. تاني بعد عن غنية اخر حاجه. يلا دي الابوستروفي بتاعتي. يلا دي بقى دي ايه بالنسبه لها؟ اس يمين. ودي دي اس شمال. اس يمين المستقويه هتاخد ايه؟ مفرد حي. اس شمال جمع حلاوه، اس يمين جمع خبيزه.